أنا تائه مسافر في طريق مجهول، ولست أدري أين يأخذني قطار حياتي. وفي طريقي راودني حلم جميل، تمنيت لو استمر لوقت طويل، حتى لا أصحو على جليد واقعي. لكن ما إن رأيت روعة عالمي، حتى استيقظت على معاناتي، ليستقبلني يوم طويل وشاق، وأنا أنتظر بشوق كبير حلول المساء، لأنسى عالمي وكل ألمي، وأطارد ذلك الحلم الجميل من على وسادتي. فدعني أبحر في أعماقك أيها الحلم الجميل، لأحاول إقناع نفسي بأنك واقعي، وبأنك الشيء الغامض الذي يريح قلبي. فاستمر أيها الحلم الجميل، لا تتوقف حتى تنسيني في كل أحزاني. أراك عالم خالي من الآلام، ولا يوجد في قاموسك المستحيل. يا قطار حياتي لا تتوقف، ودعني أكمل حلمي الجميل. شكرا لك أيها الحلم الجميل، قد علمتني أن أعشق الخيال وأحب الحياة وأستمتع بلذة معاناته.